1000 دينار عراقي، ومؤجله ومؤخره 1000 دينار عراقي. قولي نعم انت وكيلي. بارك الله فيك. براء رعد هاشم، تسمعيني؟ أتوكليني بتزويجك من حسين محمد قمر على المهر المعلوم بينكم، مقدمه 1000 دينار عراقي، ومؤجله ومؤخره 1000 دينار عراقي. قولي نعم أنت وكيلي. بارك الله فيك، جزاك الله ألف خير. مبروك مبروك ان شاء الله، موفقين ان شاء الله. ماشي. حسين محمد قمر، تسمعني؟ زوجتك موكلتي براء رعد هاشم على المهر المعلوم بينكم، مقدمه 1000 دينار عراقي، ومؤجله ومؤخره 1000 دينار عراقي. قبلت التزويج. قبلت التزويج. حسين محمد قمر، تسمعني؟ نعم. أنكحتك موكلتي براء رعد هاشم على المهر المعلوم بينكم، مقدمه 1000 دينار عراقي، ومؤجله ومؤخره 1000 دينار عراقي. قل قبلت النكاح. قبلت النكاح. بارك الله فيكم وجزاكم الله الف خير. ان شاء الله، ان شاء الله الذرية الصالحة بحق. الله يوفقكم ان شاء الله. بالتوفيق ان شاء الله، موفقين ان شاء الله.